عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله شباب، وياكم علاوي Games. شلونكم؟ شو اخباركم؟ بشرونا عنكم. طبعا اليوم يا شباب رجع عنكم Clash Royale. طبعا اليوم تحدي خرافي اللي هو تحدي تاج المبارزة. المهم هذا التحدي كلش حلو، يعني صراحة يعني مثل لعبة لو خيروك، يعني لو خيروك في Clash Royale. طبعا اليوم بس خلينا نشوف برنامج التصوير. yes، جاي يصور. المهم طبعا مثل ما تشوفوا صعد القمة المتجمدة وهواي اشياء صارت، يعني سحبت على Clash Royale، سحبت هواي، سحبت على Clash Royale ادري، وسحبت على القناة هم. يعني صراحة مثل ما تشوفون level ي راح ادخل level 9 ورايح القمة المتجمدة واشكال حلوة. الله الله، طبعا هاي التشكيلة لو ما هاي التشكيلة كان انا مو بها. وشوفوا شنو صار، العملاق طورته level 7، ويا الله عليك، يعني العملاق تعبت، يا الله طورته level 7، بس ما طورته يعني خرافي صار والله. يعني طقت ال damage 200 او 300، اعتقد 300 اي. وال mini PEKKA ان شاء الله راح اطور لها من ال level هذا level 7. ومثل ما تشوفون يا شباب، طبعا يوم احد صار تدعم بطاقات epic، هذا الشيء خرافي. مثل ما تشوفوا هاي هياكل العظمية لازم تدعم، بس انا ما ادعم لان صراحة استخدمهم تشكيلتي. اليوم دعم الساحرة وصارت عندي اربع بطاقات. ليش ما تدعم التنين؟ على احد الجاي ان شاء الله ندعم التنين، واعتقد كل احد راح ننزل Clash Royale. okay، ومثل ما تشوفون ساحر كهربائي راح، مو راح ينزل، يعني راح ينزل تحدي ماله يعني. ومو بس هاي، يعني شوفوا شوفوا هاي قد الجائزة مالته، أفضل الجوائز 22,000 ذهب، 22,000 ذهب و1100 بطاقة. يعني هسه لو تفوز هنا، لو تفوز 12 مرة مضمونة بطاقتين اسطورية. يعني والله فد شي هذا التحدي، ان شاء الله انزل عليه بعد 4 ايام، يعني يمتى ما يصادف لحد، بس انزل ان شاء الله انزل. وهاي القمة المتجمدة، اللي يريد هاي استراتيجية بس كون مطورين الجنود معدلين. zap اريد اطور ال level 9، اريد اسوي يعني فد شي خرافي. ال zap يعني ساعدني هو والترنادو، هواي ساعدوني، واريد اطور الترنادو على احد الجاي، يجوز اطور هال level هذا. المهم مقدمتي وصارت كلش طويلة، بس التحديث اقول لكم بين قوسين خرافي، يعني ماكو مثل التحديث. ومثل ما تشوفون بالمتجر صار ب1000 البطاقة، يعني هسه انا اشتري ساحرة، مو قبل كان 2000، هسه صار 1000، وعندك ها صار نقصوا منه 500. يعني والله ما ادري شو وجه Supercell، يعني فد شي صار ب Clash Royale. ومثل ما تشوفون ساحة جديدة، الله عليك، وساحة جديدة هي ساحة ال jungle او ساحة الغابة. طبعا هاي الساحة راح ينزلون بيها الوحوش مثل مشاغبين والله نسيتهم، مجموعة شنو، المهم هذولي الغيلان، مجموعة الغيلان او غيلان. وهذا ما اعرف شلون يطلق من حلقة ما شنو اسهم و epic هاي الوحدة، هذا ابو الفاس اللي يطلق هاي. طبعا هذه بطاقات خرافية يعني. ومثل ما تشوفون اللي يدخل ب clan خليه يدخل، اللي هو راح يصير نتائج الموسم السابق. طبعا هذا يبدأ خلال هذا التحدي مال crown chest. طبعا بال clan صار، اللي يريد يدخل خليه يدخل صندوق القبيلة هذا اسمه. طبعا اللي يريد يدخل تعالوا، هسه انا داخل، نص الشباب داخلين، تعالوا دخلوا على مود، هسه انا سادس واحد، دخلوا على مود شنو؟ على مود ويانا بالتحدي، وراح اصور، يعني اذا اصور، إيه اصور، يعني والله فد شي خرافي هذا التحدي اللي يريد. وها فاليوم مو موضوعنا، هذين كلهم مو مواضيع يعني. طبعا قمة المتجمدة فديتج. okay، المهم خلينا نبدو، بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا قبل بداية المقطع هسه تقول علاوي لما تنشر على هذا التحدي، اكبر فاشل، بس جاي يصور. okay، اكبر فاشل، يعني يعطيك بس ما ادري كم بطاقة، 100 طباعة، شنو عندنا مدرسة؟ 100 بطاقة وفلوس، المهم ذهب، شنو فلوس. okay، فنبدي بس نونسة فقط يعني، فخلي يخيرنا بين بطاقتين. والله بربري اختار. okay، بعد اميرة، تعالي تعالي، وين ترحين؟ صراحة اريد هذول. okay، بعد ساحرة، هاي تشكيلة، هو ما ادري ايش اختار لي، بس نبدي، بسم الله. cannon، روح جليد بالله، اي بس ال cannon من جبته؟ يلا اذا عنده hog بعد احسن. هسه اكتب ال cannon. okay، اول شي نذب الساحرة. ذبين الساحرة. okay، ما راح احط وجه هذا. نذب منه. ايه، حلو حلو. مثل ما تشوفون، يعني هسه انا اموري تمام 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 التمام. okay، نذب له princess، بس غلط، ذبيته بمكان كلش غلط. okay، روح جليد، روح جليد، يلا بسرعة. حلو، انا مود لا تموت ال prince. okay، نذب collector اكسير. يلا يا prince. okay، خلنا اساعد ال prince. اوه اوه، لا، غلطت غلطت. okay، حلو. لا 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 لا، لا يا شيخ، لا. okay، حلو حلو، ما طول مات المستنسخ، حلو. يلا، اصلا عادي، اصلا عادي، اصلا عادي. okay، نذب هنا هذا ال prince. طبعا ال prince هواي راح تساعدني. okay، زين ما ماتت، لو ماتت اموت وراك. okay، نذب هذا ونذب هذا. حلو، okay، يلا جوس البرج يا اخوان. حلو، دمجنا. نذب هذول الهياكل ونذب prince بالزاوية، بس اعتقد الصوت شوي عالي اليوم. ما لابس المايك، ما ادري وينه. okay، طبعا المايك مال وحدة، هذا المايك هواي يقولوا لي هذا المايك منين اشتريته. okay، يلا يا اخي، والله يلا يلا انتم. prince ثانية، ال prince. okay، راح اضم البرابرة، بس لازم تجمع كثير، لازم تجمع كثير. okay، مثل ما تشوفون، ذب البرابرة وخل. okay يا عمري، okay، بقى بس السم، نذب السم، خلاص. هذا هو، هذا هو حبيبي. اخذنا البرج، اخذنا، بس هذا كله من هذا. okay، لا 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 لا، لا. انتظر انتظر. okay، cannon cannon cannon. لا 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 لا. okay، نذب برابرة هسه. لا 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 لا، تعال. حلو حلو، والله هواي حلو. okay، نذب prince بس نذب هذا، خلاص ينتهي ينتهي. يلا، حظا موفقا. okay، جني والله ما يبشر بالخير. okay، يلا يا السم. yes babe، واخذنا. yes babe. هسه تقلد على مرجاني. okay، اول تحدي فزنا. طبعا هذا فزت بيه سبع مرات اخر شي من لعبته. okay، Valkyrie ندعم. okay، والله ما عندي طلبات حتى اطلب. okay، فمرة ثانية هم تحدي. okay، برنامج، لان دائما تبع البرنامج، لان اذا هيك ما تعرف يصور او ما يصور. نختار سم، يلا. okay، GG Royal the dog. والله كان اخذت ال zap، حرامات. لا والله حرامات، ما عندي بس السم دفاع. اتمنى عندي اي شيء. اوه، inferno، حلو. فهسه بعد شوي نذب ال GG Royal يسموه. okay، ذبيناه GG لولول، شكرا. okay، ذب mega minion وما ذب هذول زعاطيط. مو هسه ايش في هذا؟ بدي يحس. okay، the dog، the dog، the dog. شوف هاي ايه، جيس ال prince. الله عليك يا الله، جاس ال prince، عنده prince. حلو، okay، اخذنا برج. لا والله حرامات، rocket. okay، احسن تقول له، بس هو صرف كثير وهواي من ذب ال rocket. شنو giant royal ب6 اكسير؟ ما ادري، هاي استوي الله يشوفته ب6 اكسير. okay، شو نذب؟ نذب منه mega ونذب سم ونذب هذا منه. حلو حلو حلو، هواية حلو. okay. Okay، بس خلي يعطيني مجال اجمع اكسير، بس خلي يعطيني مجال اجمع اكسير. Okay، Prince Inferno. Okay، the log وي. Okay، the bunny cannon. Okay، طبعا لو فيرنو يجيس البرج على الاقل انا بخير. Okay، نهجم من هاي الجهة، نذب mega minion لو بعيد. Okay، بس خليه يتقدم هذا هنا. Fire spirit، هسه نذب fire spirit. يلا دمجه. حلو، احنا اخذنا damage يعني اضرافه من البرج. Okay، نذب ذا. حلو، زين، بس كون تموت ال prince. حلو. Okay، ناخذ البرج او ما ناخذه؟ الا شكرا، شكرا جزيلا، شكرا جزيلا جزيلا. لا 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 لا، هاي شكلها broken. يضحك هسه، ضحك. Okay، هنذب له the log. اعتقد ما عندنا شيء. يا الله، فزنا بالتحدي الثاني بدون اي خسارة. نقول له حظا موفقا. و okay، نبسم هيجي. إيه والله خطية، كسر خاطري. المهم، okay يا شباب، فزنا بالتحدي التالي، فهسه نروح التحدي التالي. Okay، ايش قاعد صار؟ اثنين. شو يردون شباب؟ Okay، ما يردون. فهسه هم ناخذ اي، اعطيني هذا. Okay، zap اريده، فرن، بيكا، بعد هو يختار. Okay، بطاقات تقول عليه حلو، بس اول شي نذب الفرن. Okay، ذبينا فرن، نذب tombstone هنا وشاهد القبر. اوه، عندنا prince، wow، حلو، prince prince. Okay، بس خلي يفول اكسير. اوه لا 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 لا، ايش قد اكره هذا! ايش قد اكره هذا ال cannon او المدفع. اوه والله اخذ damage حلو. تدرون انا ما عندي اي خبرة بيه. Okay، tombstone، يلا يا اخي موتي ال archer. حلو، اخذنا damage من برجه، بس لا تموت prince. Okay، خلت تموت. ولا هو هذا الفارس دمه طويل ترى، استوى يلا استكشفت او من زمان دمه طويل الفارس يصير. شوفوا هسه ايش قد طلعوا لي هذول، ما مات. Okay، نذب له mini pekka هنا. لا يا شيخ، طق، والله كفو، طق الثاني، بس طقي خلصني. والله اخذ damage من برج اكثر مني، ما اعرف شو السالفة. Okay، اصلا عادي دبالي هذا، اصلا عادي دبله zap. والله احنا اخذنا البرج. حلو حلو. Okay، دبلة تنين، هذا خصم المباراة. الله عليك، والله انت بطل بطل، ما اقوم مثلك انت. Okay، وفشني فشني التقليدات فشني. نجيب هذا هنا فرن استهزائيا، استهزائيا مو استهزائيا. Okay، ثلاث بطاقات و70 ذهب، حلو. معركة ودية، ما ادري شنو. اوه، خمسة بال clan. إيه، مثل ما قلت لكم شباب، اللي يريد يدخل واللي يريد هذا التحدي خليه يجي ب clan نا، خليه يجي ب clan نا والله. يعني خلي بس محمد وينه؟ Okay، ما اريده، بعدين بسالفة. Okay، fireball اريده، mega minion. Prince miner. لا والله، هذا ال miner مو كلش احبه. احب، يلا يا اخي اختار. Okay، حلو، عندي بيكا ومرر. Okay، لا يمكن استخدام، ايه نعرف والله، نعرف هاي السالفة، تعلمنا خو مو تعلمنا. شنو انا بقدك بابا؟ Okay، دبالي الفرن. طبعا الفرن level 7 جدا مكروه مثل ما يقولوا. Okay، ندب الاميرة منا، ندب اميرتين. لا لا والله، المراية نشوفها بعدين. تذب ميجا، لا. Okay، لا، ماتت. هي هاي المشكلة ما احبها بال miner. Okay، نذب fireball. لا لا والله، مو هذا fire. نذب هاد ونذب هاد. ميجا وران، يلا يلا، طق، اي بعد طق، إيه بطل والله، صدينا ال hit. Okay، لا والله حرامات. يلا، اصلا عادي، بس هو اخذ damage مني انا. يا اخي ايش قد اكره هذا. يوه، لو مختار miner احسن لي. المشكلة دمه طويل miner. Okay، حلو، هو عنده اسهم اعتقد. Okay، هذا فايز علينا 100%، فايز علينا. لا تخليه، لا تخليه بنت الاوادم. شوفوا، والله ذبيت سبعة اكسر على الفاضي، انه يا ريت طق نعل شكلك. Okay، fireball، بيو. Okay، حلو، نذب هنا امير الظلام او فارس الظلام. يلا فدوة طق. يعني مو تجي على هذا، يا ربي، هذا اللي يقهرك، هذا اللي يقهرك، يقهرك. شنو فيك على؟ Okay، دب منا prince ونا prince. ها، شلون الخطة الحلوة؟ يلا فديتكم، يلا روح، روحوا روحوا. حلو، giant. شوف، صدق تدرون انا ما طلع لي ولا مرة giant بهذا التحدي. Okay، والله الا طحين. Okay، لا، ماتت. Okay، زي ما ذبيته والله اخذ، بس لا تتوقع الفوز يجي، ما في. Okay، نذب fireball استهزائيا هنا، خلينا نضحك. والله يا الله صوت كلش عالي كنا، ما ادري الصراحة. ذب rocket rocket rocket. لا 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 لا. Okay، حلو، نقول له احسنت ونهجم. يعني اول غلطة، يعني شنو، واحد ما يغلط؟ اول غلطة. Okay، جاي يصور لان من واحدة برنامج التصوير. bowler اريده. حلو، fireball، minion، طينا مقبرة. Okay. ونقول له حظا موفقا. حلو، عندنا حارس و bowler و fireball وسوالف حلوة عندنا. Okay، اول شي نذب اولي. Okay، يلا اشمر. Okay، نذب لها ونذب هذا. يلا اولي، يلا بطل. حلو، يلا اولي. Okay يا شباب، تكملة. Okay، نذب حراس. Okay يا شباب، رجعناكم. طبعا اخذ البرج ودق الباب لان صراحة ما حد بالبيت، فانا افتحه، اكيد منو يفتحه؟ فهسه لازم ناخذه، يعني والله. حتى يقومون تصيح منو دق الباب وذبنا هذا. ياه! اذا ما ذب لك المقبرة. المشكلة، يا الله. okay، ذب لي bomber. يلا، والله انت محظوظ، فزت عليك. والله انت محظوظ، والله انت محظوظ. okay، اصلا عادي نجيب له حراس، ندب له كائنات. لا، خرابيك. ليش انت؟ ليش يعني؟ ليش ليش؟ okay، والله حرامات، خسرنا خسرنا خسرنا. والله ردت اعطيك wizard. من انطى wizard؟ اريد level، اريد فلوس، ذهب. شنو فلوس؟ دائما اسميه فلوس، ما اعرف ليش. okay، نختار فرسان ثلاثة. والله كلف كثير. ندب minion، minion نريد. طيب هذه. okay، miner. بعد شنو؟ اتمنى يعطيني بطاقة حلوة يعني. okay، GG royal، حلو. GG royal، GG royal، giant royal. okay، نذب المدفع بالاول. اتمنى يذب لي شيء يعني مثل عملاق او hog rider. والله لو عندي fireball، ليش ما مطيني fireball؟ شاء الله نهيت الفرسان. okay، اصلا عادي. اوه، شنو السالفة؟ صدق تحت. لا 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 لا. والله هو هذا كنت خايف منه، والله كنت هو هذا خايف مني، والله كنت هذا خايف مني. حلو، عندي bowler. والله كنت هذا الخايف مني. okay، نذب من منجم سم. ليش؟ والله حرام. okay، اتمنى ناخذ برج، اتمنى ناخذ البرج، اتمنى والله. الا شوي، الا شوي. لو اذب عليه اسهام اخذه اعتقد، ما ادري. okay، نحضر له اسهم، يعني كل شي يصير. برج الملك طقته كلش ضعيفة، يعني مو مثل برج ال archer. هاي استكشفت الزوا، يعني هسه شوفوا برج ال archer لا يختلف. اوه، بالون. والله ما انتبهت، والله ما انتبهت. كان ما جبيت عودك، ما ذبيت okay، اتمنى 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 minion. يلا minion minion. اوه، شو يعني من الذبل تحس؟ هذا مو حلو. فرسان ثلاثة. لا، شوف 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 شوف، نهاني من برجين. يعني شنو؟ وصلنا نهاية الحلقة. اذا اخسر انهيها. لا لا لا. okay يا شباب، والله حرام. ليش ليش ليش؟ عود قلت راح افوز. اصلا عادي، اصلا عادي. شنو عادي؟ هي لعبة، يعني شنو؟ بعدين ابكي. okay، نفتح صندوق البطولة. خلينا نقولهم جاي يصور، ما يدرون ترى. okay، بس تقول علاوي بدي تحس من تقولهم. okay، نفتح الصندوق. okay، وانا بطاقة بيها خير واستخدمها بس الذهب. يا ربي، بس هذا ما سحر كهرباء، يعني والله رهيب رهيب. يمتى ينزل؟ ما ادري والله. yep، okay يا شباب، هنا وصلنا نهاية الحلقة. لا تصل. okay، archer، انا بخدمة الجميع. او خلينا نلعب، خلينا نلعب انا صاحبي سباركي. ليش لا؟ اول مرة يطلع لي سباركي. okay، طبعا ها صاحبي حسين، طبعا خوش ولد وياي حتى بالمدرسة. يا الله، اوه، السنسار حلو. okay، حظا موفقا. قلنا ندب له bowler. bowler شنو bowler؟ وندب له قوس. okay، خذ له قوس. يلا يا القوس، يلا يلا. يا الله، اقول لكم القوس هم يستنسخ ال clown، هم يستخدم القوس، والله ما ادري. ولا لا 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 لا، حسين، شنو السالفة؟ هدي اللعب، هدي اللعب. شوف، مجمع كثير هواي. okay، مو بالساعة انا قلت لي ترى سحلك. okay. خلينا نبكي له خطية احنا. okay، انتظرني حسين، انتظرني، خلينا نجمع بس كثير واذب لك البالون واستنسخه. خل نشوف. okay، يلا طق، شوف الاستنساخ. والله ما انتبهت، والله ما انتبهت. والله حظا موفق، انا نقول له حظا موفق، هو ماخذه ماخذه، يعني شو اسوي لك؟ okay، حظا موفقا حسون. okay، والله هو من برجين، بس لو ذب له ال rocket ينتهي مستقبله. اعطيني مجال حسون. طيب، يلا يا الحوي، حوي شنو؟ اوه لا، طقه، والله خذن. هلا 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 هلا، عصب عصب. okay، استنسخ السباركي، استنسخ. okay، اخذ البرج الثاني، يعني باعتبار سيطرة. حلو، بس ليش جيت على الساحرة؟ والله هذول مستنسخين، شوفوهم. okay، والله ونسى يا شباب. اذب وين ما كان، اذب وين ما كان، خلي يفوز الولد، يعني شو رايد منه؟ حرام يفوز. okay، ف yep يا شباب، احنا وصلنا تحق، لا تنسى like واشتراك في القناة، وحسوني نقول له بطل، حظا موفقا، مذهل، اداء جيد، شكرا، اي شيء. ف yep، مع السلامة. خلينا ننهي منه.